السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عوديكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه، كمل عندنا هذا الموديل نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. موديل الارجوان صار جاهز للحجز والتوصيل المباشر. اللون ابيض والتطعيم الهيكل مال هذا الموديل يكون اسمنتي. سعر هذا الموديل 4,100,000 فقط، شامل خدمة الشد والنقل يكون مجانا لجميع محافظاتنا العراق. الوجه يكون MDF 6 ملم، داخل صاج طبيعي 4 ملم. الهيكل مال هذا الموديل يكون كله خشب زان مصري ثقيل. الدنك، لف الابواب، المجرات، كله يكون خشب زان مصري ثقيل. التاج مال الكنتور والزاويه ايضا خشب زان مصري. الدنقه نفسها تكون مربوطة بالقاطع ومرتفعه من الارض، كعب الغزال لوكنز بهالطريقة هاي، يكون ضمان بالغرفة من ناحية الصبغ.